ديكسيونار كافيتيريا. ألا ولاد صاحبكم فشلومة يستدعيكم بحذية نهار 33 فيفري مش ندش الكافيتيريا جديدة متاعي وبطبيعة مش كافيتيريا عادية هذه كافيتيريا تحت الماء توا كلنا نقولوا كافيتيريا وما نعرفوش أصل الكلمة ومنين جاية ركزوا معايا مليح كلمة كافيتيريا تتكون من ثلاثة كلمات إنجليزية وكل كلمة عندها معنى الكافي تعني القهوة والتي هو التي والإيريا تعني البلاصة يعني كافيتيريا كلمة متكونة من ثلاثة كلمات إنجليزية اللي هي كوفي وتي وإيريا وانتم كي تحبوا تعملوا كافيتيريا ما تحلوهاش تحت الماء على خاطر ما يجيكم حد باي باي ديكسيونار